صباح الخير جودي وكايا. صباح النور. كيفنا اليوم؟ مش حالنا. لوين رحتي؟ wow wow wow، شو هالماتش الحلو. wow، تعي ارجيني، تعي ارجيني انت يا زهرة يا صغيرة. wow، شو عنا اليوم؟ اليوم عنا مقلب. wow، جاهزة تعملي مقلب ببابا؟ حيكون اقوى مقلب على القناة، صح؟ okay طبعا. ليش؟ لانه ماما ودودي فكروا فيه للمقلب وخططوا ورح ينفذوه بكره الصبح. من الصبح بكير ماما حتغبى عن الوعي، حتقول لبابا إنها عم تخلف، وحنعمل كل شي لنوصل على المستشفى. okay. يعني بابا حيروح معنا على المستشفى وهو فزعان. جاهزة تعملي مقلب ببابا؟ عمرك 2 وبدك تعملي مقلب ببابا؟ يي، وانت كمان؟ لا، 40. انت عمرك 40؟ انت عمرك 4. يا عبرني الزميل. تعي ارجينا الماتشي انت ودودي، تعي يا كايا، تعي تعي يا كيكي، تعي يلا يلا. هلا رح اكمشك، انا حاكمشك، انا حاكمشك. خلي ماما السحرة تيجي عليكم، خلي ماما السحرة تيجي عليكم. وينن جودي وكايا؟ وينن جودي وكايا؟ هون متخبيين هون؟ شو عم تعملوا هون؟ قوموا قوموا من مكتب بابا، هلا بك مش نفتنا على مكتبه. بس ان شاء الله يا دودي المقلب ما يصير حقيقة وخلف عن جد، لانه خلص صار الوقت انه تيجي ال baby. اقول لك baby نايا ولا لودي؟ لودي. والله انا عم فكر سمي اسم تاني. يا قبرني قلبها، هي بدها نايا وهي بدها لودي، وانا شو بعمل بحالي؟ شو هاي؟ بيب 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 بيب. يا انت بيب بيب بيب. يا لا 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 بابا. شو عم تعملوا؟ شو عم تعملوا؟ عم تحضرون لبكره. عم تحضرين لبكره؟ شو في؟ عم تلبسيهم؟ عشان بكره تروح تولدي؟ ايه. انت عم تحكي عن جد؟ ايه والله عم بحكي عن جد، فكرني عم بعمل مقلب. حاسس مقلب انا. هيك بدك تروحي هيك الصبح تروح تولدي؟ ايه. يعني عن جد عم تحكي؟ يا معقول حدا يتوجع عن كذب حسن؟ هلا شو عم تعملي يعني؟ عم تلبسيهم؟ عم لبسهم ثيابهم ليناموا فيهم؟ ايه، وجهزت لهم شنطتهم هونيك. هيدي شنطة لإلك، وهيدي شنطة البنات بقلبها اغراضهم. شو بقلبها؟ بقلبها خيارات، وبقلبها حفوضات، وحربة معطرة، والله. وتلوين ودفاتر. إذا بدهم يقعدوا بالمستشفى يعذبوك قل لهم ارسموا. عن جد حلو. لا بكل شيء ما بيعذبوا. جودي وكايا شطورين صحيح؟ شطورين. حتشتاقي لماما؟ عن جد؟ يا عمري. انت حتشتاقي لماما؟ يا عمري. ليكوا انتوا ثلاثة لكم 3 ساعات تبوسوا بعض. انا حاسس حالي عم بكل المقلب انا شوي شوي. مش عم نمزح حسن، والله ما عم بمزح. يعني انت موجوعة؟ ايه. حلبسهم هيدول وما تنسى لهم الجاكيتات. okay. okay، اهم انا لانه ما حكون مركزة ابدا. خلص بلبسهم جاكيت. انا عم بحاول لبسهم قبل ما ببلش وجع، لانه انا بس بلش وجع بتعرفني. okay، يعني حيناموا بثيابهم واخذوا مثل ما هن. مثل ما هن. يلا يلا يا بنات. ليك من هلا عم اقول لك ممنوع تماطل، دغري دغري كون سريع الحركة. خلص ما ولا يهمك، انا قد وقدود. سريع الحركة. سريع الحركة. ان شاء الله انا حنام، فيقوني بس بدك تولدي. بدي نام، فيقوني بس بدها تولد. شو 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 شو؟ ماما مشروحة. شو في؟ لا بدي اجي، لوين بدي اجي؟ لوين بدي اجي؟ شو في؟ لما الواحد ينوجع فينا كلنا لازم ننوجع لازم معه. كلنا ننوجع مع الأم النون، صحيح؟ صحيح. خلص تعوا بطوها، تعوا بطوها، تعوا. مين بيعبطها أكثر؟ مين بيعبطها أكثر بيربح. أنا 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 كيكي فصعتني، فصعتني. أنت بعمل أنا كيكي. خريطة. حاول ننام. يلا جيب مخدة كيكي معك وتعي. يلا كيكي جبنا مخدتك، يلا تعوا على النوم عشان فيق بكره. يلا تعوا تفضلوا. يلا جي. okay. محمسين للنوم لانه حننام ونفيق دغري نروح على المستشفى. حصوركم وانتم رايحين. okay يلا كيكي سبقتك دودي. يلا هلا حيناموا البنات الحلوين، جبنا لهم دباديب. بنوي دودي الحلوة حبيبتي، بنوي يا عمري يا ماما. بنوي يلا نامي وبوسينا. bye bye. يلا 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 بوسي كاميرا. هم بونوي bye bye. هاي شو ها؟ هلا انتو فقتوا؟ شو بكم فايقين؟ عيطي كيكي، عيطي كيكي. تعالوا تعالوا انزلوا اقعدوا معنا، تحضروا فيلم معنا؟ تعالوا نتسلى ونسلي ماما. ايه لانه ماما عم تبكي وزعلانة. يلا تعالوا. جينا. جيراننا؟ ها؟ عم بتشمي، عم بتشمي كثير اكل. ما نمتوا؟ صار الصبح. صار الصبح؟ بعد الساعة 3 بالليل. يلا يلا انزلوا، شكلكم حتسهروا معنا. الصبح انا وعم فيقكم بدي كسركم اثنيناتكم. ددي ددي ددي. نقعد نحضر شيء، نتسلى، نضيع وقت. ولا تعال. مبسوطين؟ والله؟ yay! بدك تحضروا فيلم؟ والله؟ بس انتوا لازم تناموا لتفيقوا بكير. ايه. هيدا حسن اجا؟ يا عن جد حيحط لهم فيلم؟ يلا نقعد نحضر نسليكي. كتر خيرك. yes yay yay yay. ايه بس جيران، جيران، جيران. ناموا العالم. نجيب الشيبسي وشي. يلا اقعدوا اقعدوا نحضر فيلم. يي هجم عليه. صباحو يوم 20/5/2025 الساعة 5 الصبح. جودي وكايا ناموا، نايمين على تختي، ما قدروا يغفلوا على تختهم. وشوي وحفيقهم ونروح جيب ال baby. حبيبتي يا دنيا. طلعت فيق جودي وكايا لأنه حنتأخر إذا ما فاقوا هلا وتروقوا وأكلوا شي. صباحو جودي وكايا، صباحو. مين أول حلوة بدها تفيق؟ مين؟ تايا أول وحدة بدها تفيق. عم صوركن، عم صوركن vlog. مين أول وحدة بدها تفيق؟ تايا، يعني كايا. تايا يا تايا، كايا صباح الخير يا كايا. ما نحن بدنا نروح نجيب نايا. جودي بدنا نجيب نايا؟ okay اليوم بدنا نجيبها. صحصوحة يلا صحصحي. فاقوا الحلوين وفاقوا الحلوين. صباح الخير صباح الخير صباح الخير صباح الخير. nope ما بدي هون. وهلا شو بدي اقول لكم؟ انا بدي اقول لكم صباح الخير جودي وكايا. كيفكم يوم يا حلوين؟ ما حدا رد علي. طيب اليوم لوين رايحين؟ لوين رايحين اليوم؟ عند الدكتور نجيب نايا؟ ولا لودي؟ ماما هلا نايمة تعبانة، خليها تنام نص ساعة، بننزل شوي شوي، بناكل حليب وتمر ومنفيقها، okay؟ high five. حطوا بعد عبوطة، عبوطة الصباحية. يلا ايه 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 برمي فيها، برمي برمي برمي. ايوه ايوه ايوه. لا بعد ما نزلته. ماما نايمة. شوف وين نايمة نونو. تعبانة. تعال. يلا تعال. روح. نونو تعبانة. قلت لها انها تنام نص ساعة. okay؟ يلا تعالوا نقعد. اقعدوا هون please لحط لكم هنين واعطيكم بردانة. جيب لك شيء، يلا حجيب لك شيء تلبسي. واحدة بردانة بدي كلسات، شو بدك كلسات؟ يلا هلا بجيب لك كلسات دلوعة، طولي بالك. بس نخلص حالي نفيق نونو ونروح. رايحين نجيب ال baby اليوم. شو حاسة انت يا دودي؟ حاسة شعور حلو؟ انه حتجيبي baby؟ وانت حاسة شعور حلو؟ كيكي اول تجربه لها انه تروح تجيب baby المستشفى، بس دودي جابت كيكي. اللي مش حاضر vlog الولادة عنا على صفحتنا روح يحضروا vlog ولاده كايا كثير حلو. ليه طب بتقولوا ليه كايا وانت قول بكل فيديو رايا رايا مش رودي؟ لا انا عم بقول رودي وعم بقول نايا، يعني هو بيجي اسمها معه، بس ما بنزعل اذا اجت نايا وما بنزعل اذا اجت لودي، يعني اذا كايا ما بتزعل ولا انت بتزعلي لانه هي اختنا. بدك بعد؟ ححط لها بعد كريمة للحلوه. افتحي تمك فرجيهم كيف تاكليها. هون؟ يلا افتحي تمك لفرجيهم كيف تاكليها بتمك. كليها كليها. افتحي تمك. بدك بشوي؟ شو لا بعدين فتحت تمها. هلا جدو كايا حيخلصوا ال milk وياكلوا التمر ونفيق نونو. يلا نروح. تعالوا شوفوا الطقس، تعالوا تعالوا شوفوا شوفوا ما اجمل الطقس. شوف اليوم حيكون حلو لانه الطقس هيك وجدي كايا معي، فانا مش عتلين هم. صحيح؟ انا طفيت الكاميرا بس كيكي قالت لي دور الكاميرا يا بابا. sorry عم تنزلي؟ بدك بس sorry عم تنزلي؟ اوه نزلت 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 الحلوة كيكي نزلت. قوية قوية انت، اسم الله عليك. High five high five. واخيرا فاقت نونو الاموره الحلوة وعم بتدلع جودي وكايا. هلا حيلبسوا وعم يعطوا معنويات لماما. عم تعطوا معنويات وتتحدثوا مع بعض. وشو عم بتقولوا لها اليوم؟ ماما هاي بتقلي كثير كثير، بس انا ما بدي هيك لحالك برشد هاي وهاي. انا احمل. So cute. بدهاش هيك تحمل الاثنين، انا حاحمل بابا ما تخافي. حتشتاقي لها لماما؟ كثير؟ ايه. حتشتاقي لها؟ كثير؟ ايه. اذا حنوصلها على المستشفى ولا وين نجي؟ اجي على البيت. على البيت، okay. لا حنضلنا حدا. ما بتعرفي ما بتعرفي. حنضلنا حدا شوي ونرجع نجي على البيت، okay؟ يعني اللي حصلوا لها اشياء. يخلصوا لها اشياء. لا تعتب ماما. ها؟ لا تعتب بتجوا على البيت. Okay. نور سان family، حب، شغف، طاقة إيجابية. طلعوا جدو كايا بالتاكسي وهلا رايحين وصلوا ماما. هاي شنطة نونو طلعناها، وهيدي جود الحلوة، وهيدي كايا القمر، وهيدي نايا ولا لودي، مزبوط؟ بنشوف الله شو بيكتب لها اسمها، شو رأيكم؟ وبنرجع. هاي نونو الحلوة الأمورة. وإذا أنا حسونا أول شي بنشلح الشنطة ونحط ال seat belt. ليه؟ عشان safety. مزبوط. هاي دودي حطت، بعد في كيكي القمر. برافو كيكي، لحظة لساعدك. شطورة شطورة. وها وهيك حطينا لكيكي ولدودي ال seat belt، بس تقعدوا بالسيارة على طول ما تنسوا تحطوا ال seat belt، okay؟ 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 دودي كيف الحماس؟ كيف المعنويات؟ كله تمام؟ شو هالقعدة الحلوة هاي؟ شو هالقعدة الحلوة هاي؟ شو هالقعدة الحلوة؟ صور لهم برا، صور لهم الجبل، كثير حلو. شو بك؟ ليش توتر؟ ليش توتر؟ شوفي شوفي. وصلنا. برضه وصلنا. هلا حيدخلنا على المشفى واخيرا. وصلنا هي المستشفى. وصلنا وصلنا وصلنا. Okay. Thank you. عم بصوف. يلا go. واخيرا let's go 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 go. كيكي كيكي شوي شوي بابا. هاي نونو، الحمد لله على السلامة، وصلنا. هاي المستشفى. بمين التقيتوا يا حلوين؟ بالمتابعين الكتاكيت الحلوين، شفتهم عم صور معهم. Okay الحمد لله على السلامة، وصلنا. وهلا حنفوت على الغرفة ونصور كل شيء. Okay حماس حماس قوية انت. يا كم كم هي minus 3. صباح الخير دكتور. صباح الورد. فطرت فطور خفيف صباحا؟ اكلت تمر. ايه كويس ممتاز. هلا نحن عند دكتور ميس عم تفحص نونو لنفوت ونجيب ال baby. عائلة جدو كايا مثل ما فتنا مثل ما طلعنا، لانه قالت الحكيمة قالت لها روح على البيت بعد مش اليوم، بس هي كانت قالت لنا انه تعوا اليوم. نور سان family، نور خلفت وجابت البوبو، واللي بده يعرف اسم البوبو يروح على قناتي انا ونور، ححط لكم اياها هون، والرابط تحت بصندوق الوصف. شو سميناها؟ روحوا هونيك على ال vlog، قلنا لكم اسمها بال vlog، روحوا شوفوا ال vlog كتير بقلبه اشياء انتم ما شفتوها ابدا بهذا ال vlog. روحوا شوفوا هونيك وحطوا لنا like واكتبوا لنا كلمة مبروك. وشكرا لكم حبايبنا، نحن نحبكم كثير عائلة جدو كايا. like و share subscribe رايحينكم بفيديو شيء. حبيباتي ما قلت لهم شو يقولوا، بس حابب اقول لكم عملتوا لهم like و share subscribe. شكرا لكم، نحن تعبانين كثير، نحن هلا بالمستشفى. هاي اخر لقطة بال vlog تاعو المقلب، وكلكم حتروحوا هلا على vlog الولادة تحضروا ال vlog من اوله لاخره وتكتبوا مبروك. شكرا لكم حبايبنا، و bye bye. bye bye.